مسرحية عصافير الجنة قام بأداء الأدوار ايه مش سامعني؟ محمد محرم. انا ازاي ما خدتش بالي من الجنينة والفراشات دي؟ عايز الدين محمد محرم. مين ده؟ وايه اللي جابه هنا؟ يوسف أسامة. انت اللي مين؟ وايه اللي جابك هنا؟ مهنون محمد محرم. انت في جنتنا، انت ازاي جيت هنا؟ سيف محمود. دول ماتوا في مدرستهم بحر البقر. حازم محمود. دول اللي احلامهم ما كبرتش وراحت معاهم. يارا أسامة. انا ماما وبابا كانوا بيقولوا لي يا دكتور. ايه رأيك يا بهاء؟ كان نفسي اكون ضابط، احرر بلدي واطهرها من الاحتلال. يوسف وليد. وقام بالأدوار التالية أنا اسمي محمد الدرة. أنا فلسطينية، كنت عم بلعب أنا ورفقاتي. إحنا الحكاية بدأت بتهجيرنا من جنوب لبنان. أسماء نبيل. وقام بالأدوار التالية كنا بديارنا بسوريا عايشين وراضيين، واحنا الحرب ما موتتناش على طول. حبيبة رشدي. عصافير الجنة تأليف وإخراج محمد محرم. نور يا نور. بابا في حاجة؟ ايه مش سامعني؟ طبعا بسبب الهباب اللي في ايدك ده. ايه يا بابا؟ بلعب بابجي. ايه بابجي؟ ايه بابجي دي؟ بابجي يا بابا، في حد ما يعرفش البابجي؟ ايوه يعني عبارة عن ايه؟ دي لعبة حرب وبنستخدم فيها أسلحة زي الأسلحة الحقيقية بالظبط. يا سلام، وايه الحلو بقى في الحرب دي؟ ايه الحلو في لعبة الحرب دي؟ دي ممتعة يا بابا وتحسسك انك بتحارب فعلا. يا الواحد نفسه يغمض ويفتح يلاقيها حقيقة. بس الحرب مش كده، ولا هي لعبة اصلا. بقول لك ايه يا نور، انت جربت تلعب في الجنينة بتاعت البيت؟ دي مملة قوي وكلها شمس. جربت مرة اقعد العب بره بالموبايل، بس لقيت جوه البيت احسن. طب ما تيجي النهارده نخرج نلعب في الجنينة وتسيب الموبايل شوية وبعد كده برجع العب بيه تاني. ماشي موافق، يلا بينا. ها نور، مش كده احسن من اللعب على الموبايل؟ بصراحة انا ازاي ما خدتش بالي من الجنينة والفراشات دي؟ بس الفراشات دي بتطير بسرعة قوي. عشان تعرف تهرب منك. بس انا عايزة امسكها. انت عايز تمسكها ليه بقى؟ عشان العب بيها. انت كده هتأذيها وتموت. ربنا خلقها حرة تطير بين الاشجار. طب خلاص مش هجري وراها. امشي يا فراشي. هش هش. في يا بابا؟ سرحان في ايه؟ لا حبيبي مفيش حاجة، بس بحمد ربنا على النعمة اللي احنا فيها. نعمة؟ نعمة ايه؟ نعمة الأمان، إنك تقدر تجري وتلعب كده من غير ما تخاف. الأمان؟ هو في حاجة غير الأمان؟ هو مش كل الناس تقدر تعيش كده وتجري وتلعب؟ لا مش كل الناس، في أطفال زيك ما يقدروش يجروا ولا يلعبوا زيك كده بسبب الحروب اللي في بلادهم. الحروب زي بابجي كده؟ أيوة زي بابجي كده، بس بجد الرصاص والموت فيهم حقيقي. الحروب دي يا نور ناس بتموت في ناس عشان تاخد حق مش حقها، عشان تسيطر وتفرض قوتها، فتموت ناس بريئة سواء بالرصاص أو من الجوع. وفي أطفال بتموت؟ يا كتير. انت تعرف ان ليا اخ اكبر مني
مات وهو صغير في مدرسة بحر البقر. ايه مدرسة بحر البقر دي؟ دي مدرسة في الشرقية، العدو ضربها بالطيارات ومات فيها أطفال كتير، منهم أخويا الله يرحمه. الله يرحمه. يلا بقى كمل لعب وما تتأخرش وما تروحش بعيد عن البيت. حاضر يا بابا. مين ده وايه اللي جابه هنا؟ ده مش لابس زينا ولا شبهنا ولا شكلنا. تعالي نسأله نعرف هو مين وايه اللي جابه هنا. ايه في ايه؟ ياه انا اتأخرت على بابا. اهدى ما تخافش. ايه ده؟ انتوا مين؟ ولابسين كده ليه؟ انت اللي مين؟ وايه اللي جابك هنا؟ انا في جنينة بيتنا. انتوا ايه اللي جابكم هنا؟ الله لا لا لا، ايه ده؟ دي مش جنتنا. انا فين؟ انت في جنتنا، انت ازاي جيت هنا؟ معرفش، انا كنت بلعب وتعبت، نمت صحيت لقيت نفسي هنا. يا حرام، زمان مامتك وباباك هيلاقوا عليك قوي. طب ارجع ازاي؟ اروح منين؟ اللي بيجي هنا ما بيرجعش ولا بيروح. طب وبعدين هعمل ايه؟ هتفضل معانا هنا لغاية لما نشوف حل. انا عايز اروح لبابا، عايز اروح لماما. ما تعيطش، اكيد هنلاقي حل. ايه ده؟ مين دول هما كمان؟ دول اللي سابوا الارض غصب عنهم. دول اللي احلامهم ما كبرتش وراحت معاهم. دول اللي بعدوا عن باباهم ومامتهم ونفسهم يرجعوا ومش عارفين. مش فاهم حاجة. دول ضحايا الجشع والشر في الأرض. دول ماتوا في مدرستهم بحر البقر. ودول اللي ماتوا في صبرا وشتيت. ودول ماتوا في قانا. دول اللي ماتوا في مخيمات اللاجئين. ودول ماتوا من الجوع وقلة الأكل. ودول ماتوا هربانين من الحروب. ايه حكايتكم؟ انا ماما وبابا كانوا بيقولوا لي يا دكتور، الدكتوره راحت، الدكتوره جت، وانا كان نفسي اكبر واكون دكتوره، اخفف العيانين وما خليهوش يتألموا. في اليوم ده كنا في حصه الحساب بنحفظ جدول الضرب. 4 في 4 ب16، 4 في 5 ب20. لسه صوت اللحن في ودني، بس اللحن ضاع مع صوت الطيارات. طلعنا نجري، صرخت الولاد وعيطت البنات، لكن وقعت علينا كل الحيطان وكل مات. وانت ايه حكايتك؟ كان نفسي اكون ضابط، احرر بلدي واطهرها من الاحتلال. كان نفسي اموت في ايدي السلاح، مش هروح اغدر واسيب احلامي تدوب في دموع امي. ياه، كل ده حصل ليه؟ ايه ذنبكم؟ ايه دخلكم في الحرب دي؟ الحرب دي كانت كل همنا. كنا صغيرين بس عارفين حقنا، عارفين ان تراب البلد ملكنا ولازم سينا ترجع لينا ولو ثمن ارواحنا ودمنا. كل طفل اتربى على حب البلد، ما كناش شايفين نشوف طيارات العدو في السماء. العدو الجبان بعد طيارته تقتل مدرسة أطفال. كان بيرد على اللي حصل له في أول مارس لما مدافعنا دمرت مراكز قيادته في سينا. يضربوا مدرسة أطفال؟ ده حرام. أصلا الضرب بالمدارس والمستشفيات ممنوع في الحروب. ومن امتى وهم بيلتزموا بالقوانين والعهود؟
أنا كان ليا عم معاكم، واحد من اللي ماتوا. وانتوا ايه حكايتكم؟ أنا فلسطينية، انحكم علينا نعيش بعيد عن أرضنا، نعيش بديار غير ديارنا وبلاد غير بلادنا، بلاد ما تقبلتنا رغم إننا عرب مثلهم. كنا في مخيم صبرا. في يوم تفاجئنا في الليل بالجنود عم يقتحموا البيوت ويقتلوا في الكل، رجال نساء أطفال شيوخ الكل، ما تركوا حدا، صاروا يذبحوا في الكل. وانت ايه حكايتك؟ كنت عم بلعب أنا ورفقاتي، فجأة لقينا السما عم بتنور بقنابل مضيئة خلت ليل المخيم ظهر، ما عرفنا ايش فيه ولا ايش نسوي. سمعنا صرخات في كل مكان بالمخيم، وشفنا الجنود كيف بيقتلوا في الكل، الشوارع صارت بلون الدم، هربنا كلنا، جرينا، ما كنا بنعرف وين بدنا نروح، بدنا نعاود على ديارنا. كنت خايف كثير على عيلتي، ابوي امي خيل صغير، جرينا وجرينا واحنا عم نجري مسكونا الجنود، ولقيت نفسي هون. شيء بشع، فظيع فظيع. احنا شعب بننسى، بعدين بالقلب حسرة، منسينا شتيلة ولا صبرة، بعدين بالقلب حسرة، منسينا شتيلة ولا صبرة. الشهداء ما جفش دم وعدنا ناخد حقنا، بناظره قلب بكرة صبرة، شتيلة شتيلة صبرة. احنا شعب بننسى دم الشهداء. وانتي ايه حكايتك؟ واحنا الحكاية بدأت بتهجيرنا من جنوب لبنان لما العدو بدأ يقصف بلادنا. رحنا على قانا نحتمي فيها، لكن العدو ضل ورانا بده يقصف عمرنا يبيدنا. 27 طفل راحوا، كنا بمبنى واحد عم نحتمي فيه، سمعنا صوت مثل الرعد، جرينا نهرب من البيت لكنه وقع في خروجنا. 27 طفل ماتوا وماتت أحلامهم،
مثل كل هدول الأطفال. وانتي ايه حكايتك؟ أما نحن كنا بديارنا بسوريا عايشين وراضيين لحتى قامت الثورة وصارت ناس غريبة تعلن نفسها كتير تدافع عنا، لكن الحقيقة مو هيك. تركنا ديارنا وهربنا بين الطرقات وفي الجبال وركبنا البحر مشان نغادر بلادنا، لكن المركب اللي شايلها أكثر من حملتها غرقت فينا. وانتي ايه حكايتك؟ البحر كان صعب كتير، الموج حوالينا عالي كتير، والمركب كانت كتير صغيرة، العتمة بكل مكان. مسكت في بي كتير، غمرته بقوة، كان بيرجف مثلي من البرد. لمست وجهه لقيته مبلل، ما كنت بعرف هادي مي ولا دموع، وهو عم بيقول سامحيني سامحيني يا بنتي. صوته انخنق. 3 أيام بالبحر من غير أكل، مية خاصت، خيل صغير مات في حضن أمي. جسمي صار يرجف من البرد والجوع، بي غمرني بقوة أكتر وأكتر لحتى عيني غفت ما شفتش إشي تاني. موطني الشباب لن يكل همه أن تستقل أو يبيد نستقي من الردى ولن نكون للعدا كالعبيد لا نريد ذلنا المؤبدة وعيشنا المنكدة، ذلنا المؤبدة وعيشنا المنكدة، لا نريد بل نعيد مجدنا التليد موطني وانتي ايه حكايتك؟ واحنا الحرب ما موتتناش على طول. الحرب كانت كل قوتنا، ما سابتش اي حاجه ناكلها. كنا عايشين على الاعانات اللي بتيجي كل اسبوع، وكانت بتتسرق اغلبها في الطريق. كان نصيب الفرد ما يكفيهوش يومين، بعد كده نصوم غصب عننا. كنا بنموت من ألم الجوع قبل ألم المرض. كانت النصور بتخطف مننا كتير بسبب ضعفنا. كانت الأمهات بتصرخ وتموت من الحزن على أولادها اللي بيموتوا قدامها وهي عاجزة مش قادرة تعمل حاجة. وانت مين؟ أنا اسمي محمد الدرة. وايه حكايتك؟ أنا واحد مثل كتير من اللي ماتوا من غير ذنب. كنت مثل كل يوم أبوي يمر علي بالمدرسة منشان نروح سوا. كنت بدي أروح بسرعة منشان أرسم الرسمة اللي المعلمة طلبتها منا. كانت بتقلنا كل واحد يرسم شو عم يحلم، وأنا كنت أحلم بالأمان
كان نفسي يشوف السلام وإن يكون إلنا وطن حر بدون احتلال. واحنا ماشيين بالطريق قابلنا مجموعة من جنود الاحتلال وبدأوا ضرب النار علينا. اتخبينا ورا برميل نتحامى فيه. ابوي عم بيصرخ، معي طفل، معي ولدي، لكن الضرب ما وقفش الا لما ابوي انصاب، وانا حسيت بوجع الرصاص في صدري وجيت له. كان شايل الوانه، كان رايح مدرسته وبيحلم بحصانه وبلعبه وطيرته، واما انطلق الغدر وموت حتى براءته، سال الدم الطاهر على كراسته. كان شايل الوانه، كان رايح مدرسته وبيحلم بحصانه وبلعبه وطيرته، واما انطلق الغدر وموت حتى براءته، سال الدم الطاهر على كراسته. وانا نور بابا، انا فين؟ انت في الجنينة يا حبيبي. انت نمت ولا ايه؟ الظاهر كده. ايه رأيك تيجي نلعب بابجي سوا؟ بابجي تاني؟ لا خلاص، انا مش هلعب اي لعبة فيها حروب تاني. الالعاب دي بتخلينا نتعود على الحروب وتبقى حاجة عادية بالنسبة لنا، وهم عايزيننا نتعود على كده. اي حاجة عايزيننا نتعامل معاها عادي وتبقى طبيعي وجودها في حياتنا، بيخلونا نتعود عليها وبنعيشها حتى لو غلط. الحرب يا بابا مش كده، الحرب مش لعبة وأسلحة بنبدلها لما تخلص وحياة بنشتريها. الحرب خراب ودمار، الحرب خوف، جوع، أمراض، أسر بتتشرد، أطفال بتموت. الحرب أحلام تموت في عيون الأطفال. الحرب نار حطبها الضعفاء والأطفال. الحمد لله إن مصر في أمان وما فيهاش حروب. احنا الملايكة في الأرض، بنرسم ضحكة على الشفاه، بنزرع رحمة في القلب، ده احنا نعمة من الإله. احنا زهور الدنيا في بساتينها، احنا عصافير الجنة بجناينها، احنا البراءة والجمال، احنا اللطافة والدلال، احنا الأطفال طول عمرنا من أول ما خلقنا ربنا، واحنا بنرسم الأحلام. كنا بنحلم من قبل ما نتعلم الكلام، وحلمنا دنيا جميلة كلها سلام. أيوة ده حلم كل الأطفال، دنيا نعيشها من غير غروب، شمسها طالعة من غير غروب، زهرها ربيع وقت الخريف، رسمها عليه في عز صيف، بس الحلم طلع حقيقي. تلقى في كل العالم أطفال، حروب ومجاعة وإبادة والدنيا سكون، عصافير ماتت طفولتهم، كبروا وهم لسه صغار. الحمد لله يا بلدنا على نعمة الأمان، ده انت أمانك يا بلادنا مذكور في القرآن. ادخلوها بسلام قال المولى، ادخلوها آمين، ادخلوها بسلام قال المولى، ادخلوها آمين، ادخلوها آمين، ادخلوها آمين.